يلا استنى. معقولة؟ ايوه لبنان عايشين. بقول معقولة حدا ما بتجي عنده الكهرباء؟ يعني فاذا بيبقى انت استنى في لبنان كل شيء معقول اكيد يعني. شو بلس اش دو زو عم نحكي هيك هيك ايه نو دون اش تروا او بلس بلس سي ال موا. فاذا استاذ هون الكونسنتراسيون لل اش سي ال بتساوي الكونسنتراسيون لل اش تروا او بلس بتساوي الكونسنتراسيون لل سي ال موا بدها تساوي كومبيان انيسيالمون. C'est 6 fois 10 moins 4. 0, 2, 1 fois 10 moins 4. La 1 fois 10 moins 2. 1, 10 moins 2. Faisan. C'est 10 moins 2. Oui. بينما الان او اش مع H2O تصير N A plus plus مول بارلي H موا C2NA أو H égale concentration de NA plus égale concentration de H موا égale à 2 fois 10 moins 2 mol par litre mon mol par litre. فإذا استجبنا نحن الأول عم نجيب الكونسنتراسيون اش تو بلس ولا اش موا بوركوا مانتينو. وي علي استاذ مش احسن اذا طلعنا نمبر دو مول عشان بعد شوي نشتغل انه على استاذ والله حجيب النمبر دو مول بس انا حجيب النمبر دو مول اش تو بلس. اوكي بالاول جبت الكونسنتراسيون اش تو بلس ولا اش موا اكيد نحن نشتغل على النمبر دو مول نشتغل على الرابور. فاذا لو نمبر دو مول دو اش 3 او بلس انيشيال ايغال ان فوا في ايغال 10 موان 2 فوا الفوليوم سي 60 فوا 10 موان سي فوا في سي فوا في. اوكي يلا جوي بعد بلشنا بالدوزيام بارتي بالاكزرسيس 3 احنا بدنا نجيب الكونسنتراسيون للاسبيس ايونيك بريزون دون لا سوليسيون دو 1 اون ا تروفي لا كونسنتراسيون انيسيال دو اش 3 او بلس اش او موان دابري ليكواسيون دو ديسوسياسيون دو شاك اسبيس و بوي مانتينون اون فا تروفي لو نومبر دو مول انيسيال سي 6 فوا 10 موان 4 مول. De même pour le nombre de moles de H au moins, c'est égal à C fois V est égal, je pense, C2 fois 10 moins 2 fois 40 fois 10 moins 3 est égal à 8 fois 10 moins 4 moles. Maintenant, on peut faire quoi? On peut calculer le rapport. Rapport. Hec. Yeah. Faisons le rapport de H3O au plus est égal à 6 fois 10 moins 4 sur 1 plus petit le rapport de H en moins يلي هو إيجال à 8 fois 10 moins 4 sur 1. Alors, H3O plus est le réactif limitant. مثل الابليكاسيون سيز اللي اشتغلنا. إذا هو الرياكتيف ليميتون. Donc, مين هن الاسبيس؟ Donc, la solution obtenu contient les ions K plus
N1, K plus. C'est le moins et l'excès de H en moins. Wade? Qui a une question? Faisan, au début, on a un bécher, on ajoute 40 millilitres N1 en H, 60 millilitres HCl. Faisan, à la fin de la réaction, le volume, on a 100 millilitres, on a Cl moins, K plus. زين هون يسز أنا كتبت أن أ بلس بس ما حدا نبهني عليها. إن هون هي مش أن أ. سي كا أو أش. مش الحال. فإذن استاذ عندنا K plus و Cl moins و excès de H au moins. فإذن Cl moins K plus و OH moins restant. Alors, laissons-nous trouver le nombre de moles restant de l'excès de H au moins. Donc, N H au moins restant égale N initial moins un réagit. D'après le rapport stoichiométrique, l'un, l'H au moins réagit sur 1 égale l'un, l'H3 au plus sur 1 égale 6 fois 10 moins 4 mol. Donc, l'un, l'H au moins restant ou en excès, égale 8 fois 10 moins 4, moins 6 fois 10 moins 4, égale à 2 fois 10 moins 4 mol. Min, mishimai. Maintenant, on peut calculer la concentration restante. Comment? On a 100 millilitres ou le volume de total sur 100 fois 10 millilitres égal. À combien? 100 fois 10, 2 fois 10 moins 3. Sur 2 fois 10 moins 3 mol litre moins 1. La concentration, là, le K plus. Nafs nombre de mol, bas. Oui. Le rapport, elle réagit de H au moins. Mais il n'y a pas de réaction. Il n'y a pas de réaction, ça. Spectateur, il y a un volume 100 millilitres. Faisan, Estes, il y a 8 fois 10 moins 3. Qu'est-ce que je vais faire? Il y a une concentration initiale, le K plus 2 fois 10 moins 2. نضربها بالنمبر بالفوليوم الاساسي لنجيب لها النمبر دو مول انيشيال. خليني اعمل لكم اياها هون استاذ لحتى نفهمها مزبوط. فاذا هيدي الكا بلس 0 اذا بدكم او يعني نوفيل كا بلس هي ان 0 في 0 على في توتال ايجال 2 فوا 10 او عفوا مش ان 0 هي سي 0 V0. 2 fois 10 moins 2 fois
prend ici 40 fois 10 moins 3 à la 100 fois 10 moins 3. خليني روح على النوفيل. بس انا هلا شو عم تطلع هلا؟ يلا هرجع عيد نكون اياها بنوفيل باج. راحت الشاشة عند القلقة بس عم بس بدي اعمل اد لباج جديد استاذ. بالنسبة للكابلوس رح ارجع اكتبها هون من الاول، اوكي؟ حمحيها هون لحتى يكون الخط. هلا هيدي ما عشت نلمحها هون. طيب حط الريبونس نشرحها ورا. رح يطلع معنا ويت وديس موان تروا مول لتر موان زا. استاذ بدنا نفهم نقطة هون، الكا بلوس مش نحن جبنا له الكونسنتراسيون هي 2 فوا 10 موان 2 مول لتر موان زا. هيدا كان الكونسنتراسيون وين؟ بال 40 مللتر. اذا بنجيب نحن النومبر دو مول للكا بلوس انيسيال هو 2 فوا 10 موان 2 فوا 40 fois 10 moins 3 راح يطلع 8 fois 10 exposant moins 4 je pense mol. لنجيب النوفيل كونسنتراسيون ولا انا غلطان؟ لا مزبوط، سي جوست كوم سا. 10 puissance moins 8 fois 10 puissance moins 3 لنجيب الكا بلوس انيسيال مسيو هي 8 fois 10 moins 4 يعني نومبر دو مول على الفوليوم توتال. يعني 8 fois 10 moins 4 على 100 fois 10 moins 3 راح يطلع معنا 8 fois 10 moins 3 مول بار لتر. سيس بيس فوت هادي فرحات يا اوكي مفهومة هيدي استاذ؟ رجعت عملت لكم اياها انا اتاب بار اتاب ومعنا الريلاسيون دغري استاذ. فينا نعمل ابليكاسيون للريلاسيون انه اذا بدي نوفيل كونسنتراسيون دونز اون نوفيل سوليسيون نعمل سي زيرو في زيرو يعني هي النومبر دو مول انيسيال على الفوليوم توتال et comme ça on trouve la concentration. Il nous reste de calculer quoi? La concentration de ces aliments. Enfin, c'est la même chose, monsieur. Je vais vous dire par étape. Le nombre de moles de ces aliments initial, c'est 1 fois 10. Donc, c'est 1 fois 10 moins 2 fois 60 fois 10 moins 3 égale à combien? À 6 fois 10 moins 4 mol. Donc la concentration de ces aliments de solution égale 1 0 sur V total égale 6 fois 10 moins 4 sur 100 fois 10 moins 3 égale 6 fois 10 moins 3 مول بار لتر. واضح هيدا السؤال استاذ؟ واضح. استاذ ترجع لي لقبل شوي بليز. ايه تكرار. مش الحال ماشي. يلا بنكتب هيدا البارتي استاذ. بيبقى عندي البارتي 3 بس لنقرا السؤال. كالكولي لو بي اتش دو سيت سوليسيون. Alors, quelle espèce chimique indique le pH? C'est une solution basique. Donc, pH égale 14 plus log
OH-. Concentration de H en moins. Donc pH égale 14 plus log de concentration de H en moins, c'est égal à combien? À 2 fois 10 moins 3. 3, n'est-ce pas? Donc 2 fois 10 moins 3, ça est égal à combien? À 11,3. Voilà, écrivez. شو هلا هذا هو كل شغلنا بالاسيد باز يعني مش اكثر من هيك هلا بيبي اشوي استاذ عندنا اسئله بنجيب فيهم ريلاسيون مثلا بيطلب مني نجيب ريلاسيون انه ضمن القواعد اللي اخذناهم يعني وي وي خلص ما عادش في شيء جديد سهل يعني استاذ نحن الايام سبيكتاتور نمبر دو مول نحط نمبر دو مول انيسيال على التوتال بنجيبها كونسنتراسيون لها وي بنجيب النمبر دو مول انيسيال هو سي زيرو فوا في انيسيال انترودوي دون لو بشير 40 مليلتر اي وبنرجع بنقسمها على الفوليوم توتال وي اوكي استاذ نعم انا بتغلبت انه امتى بدي احط الفي تبع الاسباس امتى بدي احط الفي توتال انت استاذ هون لما عملنا انترودكسيون لهود الدو سوليسيون مع بعض وخلطناهم لما بدك تجيب النمبر دو مول انيسيال يعني هو انيسيالمون انترودوي يعني نمبر دو مول انيسيال بكل فوليوم لما استاذ اشتغلنا هون بكل volume عندنا موجود هون 40 millilitres de NaOH par exemple. Si je veux calculer le nombre de moles initial de NaOH, on utilise la concentration initiale et le volume initialement introduit, le 40. Bainama. La mayutlub minni calculer n'importe quoi dans le mélange ou dans la solution, yani lazim akhd le volume total. Merci. De rien. بس نخلص نعم الاستاذ اعطوني خبر. خلصنا يا استاذ. خلصنا نعم الكال. ايه. يا. اسال لما. خلاص لما مش حاله اكيد الكاتر on dispose d'une solution d'hydroxyde de sodium de concentration CB هلا calculer le pH de cette solution hydroxyde de sodium H2SO4 hydroxyde de sodium H2SO4 هلا نسي الله يكمشني فيك يا علي حرز الله يكمشني فيك يا علي حرز بدي احطك بالاش دو اس اوكات طول بالك مش هداك اسيد سلفوريك استاذ يا فاذا اكزرسيس 4 بارتي 1 كالكولي لو بي اتش دونك بي اتش ات ايجال 14 بلس log de concentration de H en moins. On a ici NaOH dans l'eau. Yatina esthèse N1 plus plus HO moins. Pour avoir une concentration CB, BTC est 2,5 fois 10 moins 2. Alors, est égal 14 plus log 2,5 fois 10 exposant moins 2. Alors, le pH initial, c'est égal à 12,4. Mais c'est le hal, Estes? Oui. Yeah.
calculer les différents volumes de la solution d'acide chlorhydrique de concentration CA qu'il faut verser dans 200 ml de solution précédente pour abaisser le pH à 11, à 7 et à 3. أنا ما راح أحكي ولا كلمة. فضلوا أستاذ لو واحد كون جربوا تحلوا هالسؤال. شوفي دونك أنا بعطيش الواي فاي 4 أو 5. عم بقول أستاذ في عندكم هذا البارتي 2 أنتوا مسؤولين تحلوا هلا يلا. وراح اسال كل حدا شو حلقه يعني شباب حركوا لي حالكم يعني أمو أستاذ بس حلو لي إياه على الـ pH 11 لشوف حتعرفوا تمشوا بالإتاب ولا لا أستاذ أنا ما عم بعرف كيف ولو ليه أستاذ بس أنت تشرح السؤال بس مش فاهمين السؤال لا أنا ما بعرف كيف أنا حليته بس ما بعرف إذا صح شو انا بعدني عم حلها ماشي الحال بس بعدني مش خالص يعني في بروبلم انه نفهم السؤال طيب استاذ عم بيقول لي في عندي تروا بي اش على كل بي اش احنا شو عملنا؟ جبنا فوليوم من سوليسيون داسيد كلوريدريك الكونسنتراسيون اللي له هالقد وزدناه على 200 مللتر من سوليسيون هيدروكسيد دو صوديوم ou la concentration de 2,5 fois 10 moins 2. Allez, celle-là, à la pH de 11, à la première fois, la deuxième fois, la pH 7, la troisième fois, la pH 3. À quel pH, à quel moment, à quel est le volume que nous avons mis de l'acide chlorhydrique? Monsieur, puis... نعم في جرب نحل اول بارتي من اول يلا بعد ان منوت يلا يا استاذ مين بحب يجاوب؟ شو؟ في؟ طول بالك بس نعطي مجال لحدا بعد انا بجاوب تفضلي
أول شي جبت الكونسنتراسيون أشواء أو بلوس من البي اتش حتى ديس موان بي اتش، حلو. ونحن معنا سي إيجال أن سور في اللي أنا جبتها من أول وحدة من السي أ والفوليوم لإلها على البي اتش جبناها طلع معنا الفوليوم. فإذا لنعيد، أول نقطة قالت لي رفيقتكم من الـ pH جبنا الـ concentration للـ H2O plus، مش هيك قصدك؟ إيه أستاذ. جبنا الـ pH للـ H2O plus، طيب وبعدين؟ ما نحن الـ V إيجال N على C، وجبت الـ number de mole من الـ معطينا إياهم C والـ V. جاي حطيتهم على الكونسنتراسيون الاشترو بلس. انا هيك ما بوافقك، طلعت ناقص كبير كثير. طيب يلا هات لنشوف علي شو اول شيء. قلت بي اش ايجال 14 لانه اول شيء هو سوليسيون بازيك، معناتها بي اش ايجال 14 بلس لوج او اش موان، معناتها اونز ايجال 14 بلس لوج او اش موان. جبت 14 لهذه الجهه صارت موان، تروا ايجال لوج او اش موان، عملت كونسنتراسيون او اش موان ايجال 10 بوسانس موان تروا. طيب طلعت مع الكونسنتراسيون للاش او موان ريستون دون لا سوليسيون، منيح ماشي. قلت ان ريستون لل او اش موان ايجال ان انيسيال موان ان رياجي. ان ريستون هي سي فوا في، هي سي فوا في سي ديس بويسونس موان 3 والفي هي 200 بلس في اللي زدناها. اوكي. و ان انيسيال هي 2.5 فوا ديس بويسونس موان 2. علي كرمال ما تضيع رفقتك، علي بس لحظة شوي. كرمال ما يضيع رفقتك شو عم نحكي. استاذ رح ابلش انا بالبارتي 2 لما البي اتش ايجال 11. pH égale 11, il y a un milieu basique. Mais qu'est-ce que c'est? Oui. Mais un milieu basique, il y a un ion qui est en excès, l'acide ou le base? Base. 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 Estes, on peut trouver la concentration de H au moins restant égale 10 exposant 14 moins pH. Heidi, c'est ce que j'ai dit, la concentration, la mienne, la H au moins restante. Nous avons dit, Heidi, l'exercice, vous avez dit, Heidi. Heidi, Heidi, la partie. هون نحن حطينا فوليوم وكل شيء وقلنا عملنا حطينا هود الدو سوليسيون مع بعضهم وعملنا كالكول، جبنا الرابور، شفنا من ليميتون من اكسي، ورجعنا جبنا الكونسنتراسيون ريستونت، ورجعنا فينا نجيب بي اتش. صح؟ هون بدنا نمشي بالعكس. فاستاذ من خلال هيدا الكونسنتراسيون ريستونت، طيب انا هلا بدي اسالكم شغله. إذا نحن جينا إلنا بدي النمبر دو مول لل H أو موان ريستون إيجال أكومبيان؟ مش هو النمبر دو مول إنيسيال موان نمبر دو مول رياجي؟ وي أو نو؟ وي. طيب النمبر دو مول لل H أو موان إنيسيال مش هي اذا بدكم هي سي بي في بي، يعني نحن حطينا 200 مليلتر هيدا الفي بي مع السي بي هي هون 2.5 فوا 10 موان 2، هيدي فيها مشكل؟ مش هيدا انيسيالمون انترودوي؟ موا النومبر دو مول رياجي هيدي دابخي لو رابور ايجال نومبر دو مول دو لاسيد. الان للاش او موان رياجي سور ان
بتساوي النمبر دو مول لل H3O أو بلوس سور 1 إيجال أ كومبيان؟ خلينا نقول هنحطها محلها يلا. إذا موان أن دو H3O أو بلوس يعني صارت CB VB موان CA VA. مش ال H3O أو بلوس هو الليميتون؟ ومش الليميتون قده بيتفاعل من ال H أو موان؟ مين ما عجبه الموضوع؟ طيب استاذ نحن الهدف مين بدنا نجيب؟ الفئة. فاذا فعليا الكونسنتراسيون لل H او موان ريستون اللي نحن جبناها مش هي النومبر دو مول لل H او موان ريستون على الفوليوم توتال؟ وي يعني صارت دي سي موان تروا ايجال سي بي في بي موان سي ا في ا على في بي بلس في ا. مش الفوليوم توتال هو جمع الفوليوم للباز مع الاسيد؟ شو عندي انكونو استاذ هون؟ الفي دو لاسيد الفي ا في ا. بعمل كالكول بتطلع معنا ال VA سي 436.4 ملي لتر. أكيد استاذ هون أنتم عليكم تعملوا الكالكول وبنعرف شو عنا الفالور. نعم هلا أنا عملت نفس الشيء بس في قلك شو إنك كتبت شيء قريب وياي قلت إنه أن ريستون هي دي بويسونس موان 3 فوا 200 بلس في والأن إنيسيال هي 2.5 دي بويسونس موان 2 فوا 200 وفوا دي بويسونس موان إنه خلصنا كله بالمليلتر فمش ضروري نضرب والان رياجي هي 10 بويسونس موان 2 فوا في وبحل الاكواسيون انه ان سول انكونو بتطلع معي الفي وين؟ ما انت ما فيك تشتغل على النومبر دو مول ريستون، انت ما معك النومبر دو مول ريستون انت معك الكونسنتراسيون ريستون بس النومبر دو مول ريستون ما معك يا استاذ. بس دقيقة يا أستاذ لخلصها إذا شوف إذا بيطلع معي نفس الجواب. رح يكون في عندك دو زان كونيو ما رح تزبط إلا هيك. أستاذ؟ نعم. سؤال على الأغلب غبي. نعم؟ سؤال على الأغلب غبي. لا فيش عندي فيش سؤال غبي، تفضل. الكونسنتراسيون على الأش أو موان. وي. ريستونت هي 10 إكسبوزون 14 موان بي أش، بي أش مش هو 11. وي في اش مو 14 هي لحظه لحظه في اش مو 14 اي اوكي هلا يعني هي في اش مو 14 كتبناها غلط يلا شو يمكن يمكن انت ما انه ما فهمتش علي انه ما سمعتش منك انه شو قلت بس انه انت حل نفس الشيء بس قصدي انه مخليهم كله بنفس الاكواسيون مش حاط مش رايح نكمل عجان انه قصدي حاطط انه ان او اش ما هي كونسنتراسيون فافيت ايه مش نكمل على الاكواسيون يعني اللي حطيناها هون هلا ما بعرف يعني صراحة أنت شو كاتب يعني مش قادر شوف شو كاتب. هلا إذا عملت كالكول وماشي حال الكالكول صح أوكي صفر. إيه. نحن السي بي في بي والسي أ والفي بي معنا إياهم بما أن بس الفي أ هو الآن كله. كتبنا أستاذ. أستاذ.
ايه انا خلصت. طيب ناخذ دوزيام كا لما عندي ال pH إيجال سات. pH إيجال سات يعني عندنا solution neutre. neutre. Donc, il y a une solution neutre, on peut trouver la concentration de H2O plus est égale 10 exposant moins pH égale 10 exposant moins 7 mol litre moins 1. Vas-y, dans la concentration de H2O plus esthèse. Mahek, on choume une houle. Les réactifs sont en proportion stoichiométrique. En proportion stoichiométrique. Alors, il faut dire que le N de H3O plus sur 1 égale N de H au moins sur 1. Yani CAVA égale CBVB. Donc VA égale CBVB sur CA. VA va être la bête 500 millilitres. هيدي واحد. السؤال. السؤال بيبقى عندي pH إيجال 3. هيدا دوفوار مش دوفوار اللي تبعتوا لنا اياه لنا بس انه هيدا بتكفوه انتم لل pH إيجال 3 وبدي شوف ابقى الكالكول. بس استاذ بترجع على الصفحه اللي قبلها لانه اسال سؤال. هلا مش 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 كونسنتراسيون هي 14 10 بويسونس 14 موان بي اش مش بي اش موان 14 لا بي اش موان 14 سي بي اش موان 14 لانه الفالور بده يطلع بالنيجاتيف اكيد وي اللي خلص يظهر اللي خلص يظهر تكرم عينك انه عشوائي اصلا بعرف هو لانه بعد في امنات يلا استاذ ميرسي دو ريان يعطيك العافيه استاذ بون جورني ميرسي يا في بس انا وايد هي انا خلصت انا مش مشكلة استاذ يلا ميرسي استاذ دو ريان